تقول اذكر واحد مرة تمرض بالمستشفى وشفته شلونه، الخلا نسأل ذاك الموقف، شفت بجفه مچلبه سنونه. قلت له شبيك؟ احكي لي شويه. واذكر مجموعة يداوونه، ساكت بس دموعه تسولف، راد الاكله ومن ماعونه. الله، عيده عيده. اذكر واحد مرة تمرض بالمستشفى وشفته شلونه، الخلا نسأل ذاك الموقف، شفت بجفه مچلبه سنونه. قلت له شبيك؟ احكي لي شويه. واذكر مجموعة يداوونه، ساكت بس دموعه تسولف، راد الاكله ومن ماعونه، عيونه مچلبه بباب الردهه. الله. يتنطر ربعه يزورونه، وكل ما قالت وين اصحابك وين اصحابك، امه وتنشف شفته ولونه. عيونه عيونه باب الرد. عيونه مچلبه بباب الردهه، يتنطر ربعه يزورونه، وكل ما قالت وين اصحابك يما وين اصحابك، امه وتنشف شفته ولونه. والدكتور اللي يكتب وصفه خايف لا اهله يسمعونه، شاورني وقال اعرف علته بس صحبان اللي يطيبونه. الله. قد ما ياكل روحه. شاورني. شاورني الدكتور اللي يكتب وصفه خايف لا اهله يسمعونه، شاورني وقال اعرف علته اعرف علته بس صحبان اللي يطيبونه، مخلص يصفن لا تخلونه، وشي ضعفان ورادوا وزنه، شي ضعفان ورادوا وزنه، واذكر خايف لا يوزنونه. والدكتور تفاجأ كلش. الدكتور تفاجأ كلش. تفاجأ كلش، قمت اسمع بس الله بعونه. الله. الله بعونه، بس عظام ووزنك عالي، بس عظام ووزنك عالي. قام يصيح ما يفهمونه، واسمع صوته مدري منين، نزل الصعدة وفوق متونه، نزل الصعدة وفوق متونه، وخاطر نعرف وزن الأصلي شلون. شلون؟ طيحوا شايلهم بعيونه. الله. بسلامتك.